احنا موجودين اليوم بمنطقة تلت جيت وفراتا. אנחנו פה פועלים על מנת לאפשר את התיאום בטקס של החקלאים הפלסטינים בצורה טובה ביותר. موسم الزيتون هو موسم كثير مهم للثقافة الفلسطينية وكثير مهم للاقتصاد الفلسطيني. كثير من المزارعين بيعتمدوا على قطف الزيتون كدخل أساسي للمعيشة. أنا أقول أجيد שאנחנו מתאמים כניסה של מעל מאות פלסטינים בעצם מתוך המלכות שלהם מדי חודש, ובסך הכל בתקופה של חודש וחצי אנחנו יכולים לראות מעל אלף כניסות של פלסטינים. احنا هون شايفين في جماعه من جيتو وتلتو وفراتا بيجوا لهون كل يوم عشان يقطفوا الزيتون. هذا الشيء صار له جمعتين وبتستمر لاخر شهر تقريبا لتخلص موسم الزيتون. شنه هي هنا حسيت دلا شلي بول استمرت شان احنا بيحس لسنين شايو شعبو قبل بخوت فلسطيني وين بخوت فلسطيني فلسطيني مجين لمسو نقدر نستخلص احد الزيتون للمزارعين وبعدها المزارعين بيعطوه في كلام خاصة لهم وقرروا احنا بإدارة مدنية خرقيلية وسلفيت بنشتغل مع كل مزارع عشان يقطف آخر حبة زيتون له بالأرض بدون أي مشاكل ونتأمل موسم زيتون ناجح. لكل متابعي صفحة المناسك موسم زيتون ناجح وكل عام وأنتم بألف خير.